الكم اللي غتكون فيه القطعة هنا، واللي غيكون كلوش حتى هو على شكلة الكمام ديال حريم السلطان. اذا باش نصاوبوا هذا الكم هذا، ودائما la base كيف ما قلنا فاش كنفصلوا القفطان كنعبروا التراكز ديال الامام والتركيز ديال الخلف. حنا هنا رحنا عابرينهم، الامام فيه 27 والخلف فيه 25، اذا ال moyenne هو 26. OK، اذا غنجيو غنعبروا الطول ديال الكم فين غنديروا القطعة. كناخذوا من راس الكتف حتى البلاصة فين غنديروا القطعة، ودائما القطعة كنحاولوا نديروها فوق المرفق شي شوية. اذا هذه المسافة هذه نحاولوا نعبروها شحال غتعطينا، تقريبا عطاتني واحد 26 هي اللي غنخدموا بها على طول الكم. اذا غنجي الثوب ديالي في الكمام، دائما تنخدموا جوج الكمام، دابا انا نخدم معكم غير واحد، يعني الثوب تيكون مطوي على 4، دابا حنا غنخدموا غير كم واحد. غناخذوا طول الكم اللي غنخدموا فيه هو 26 ونزيدوا عليه جوج الخياطة اللي هي 28. جوج الخياطة دائما واحد اللي كيتخيط في الكتف وواحد اللي غنخيطوا معاه ال découpe. اذا هذا هو الطول ديال الكم. التركيز قلنا عندنا 26، غنهبطوا بواحد المسافة ديال شحال البنات؟ 24 24 24 كنقصوا جوج، تندخلوا هنا بمسافه ديال 12 سنتي. نعم صحاب قلتي لها 12 سنتي ماشي 11، 12 هكذا. يعني هاد المسافة 24 هي اللي غناخذوها في هاد الخط هذا، هي هذه، وتنقسموا هاد المسافة على 4، يعني عندنا 6 12 و 18. هنا هاد النقطة الاولى تنطلعوا بجوج سنتيم، وهنا تنهبطوا بواحد ونص، وتنخدموا la base ديال الكم ديالنا. بعد ما تنديروا la base يعني كنتاكدوا بان هنا عندنا 26 سنتيم هي la base اللي خدمناها في الاول في الكم، او la base اللي عندنا باش ما يجيناش ناقص. يعني غنتاكدوا ها هي كيف ما كتلاحظوا هي 26 وشي شوية. غنخليوها هنا. الدخلة ديالكم هي اللي كنعبروها، يعني هاد البلاصة او القطعة كنعبروا الدورة فين غنديروا القطعة ديالنا فين. يعني هاد الدورة هذه بالنسبة للدرس انا عندي فيها 30 اللي غنقسموها على جوج غتعطينا 15، ونزيدوا عليها الخياطة، يعني غنخدموا هنا على 16 سنتيم. ها هي 16 يعني 15 وواحد ديال الخياطة، وتنجيو تنخدموا الكم ديالنا بهذه الطريقة هذه. يعني الكم فايتين خدمناه مرات عديدة هكا. غنقطعوا الكم ديالنا. اذا الكم تيبقى هو هذا. باش نخدموا التتمة ديال الكم كناخذوا الثوب اللي تيكون عندنا متبقي القياس هذا هو اللي غيكون عندي الطول ديال الكم هو اللي غيكون مسدود، وهاد الجهة الفوقانيه انا بغيت الكم يبقى لي مفتوح، يعني فاش غادي نلبسو غتكون اليد خاوية من هنا، الكم الثوب غيهبط، فهمنا؟ اذا لاحظوا معايا انا فاش غنبغي نحط الكم ديالي غادي نحطو بهاد ال position هكا، خصو يجيني هنايا، يعني هنايا هاد الجهة الفوقانيه غتكون مفتوحة هنا غيكون الثوب مسدود. كيفاش غنخدم هاد الدخلة هنا؟ يعني الا لاحظتوا تما شحال خدمنا دوره اليد على 30 سنتيم، 30 سنتيم، يعني خصني هاد المسافة هذه سنتيم، يعني هي المسافة ديال الكم كامل مفتوح. اللحظة اللي غنضربها على جوج تيولي فيه 15 سنتيم زائد الخياطة هي 16 سنتيم، 16. في اللحظة اللي غنبغيو نخدمو هنا يعني خصني هاد 16 سنتيم نلقاها في واحد المسافة هنا، وتكون على هذا الشكل هذه دائري كيف ما درنا في الصايه. لكن باش نلقاوها بطريقة مضبوطة كنقبطوا هاد 30 سنتيم. على ما شفتوني قسمتها بنات 43 3 14 3.14 اللي هي كنا كنقراوها في ال maths pi، اللي مازال عاقلة على ال maths هي pi كانت كتساوي 3.14. هذا كنخدموا بها بطريقة حسابيه او بطريقة ديال ال maths. هنا كتعطينا شحال؟ 9.5. اذا هاد 9.5 انا من غناخذها؟ غناخذها من هنا، من الراس ديال الصايه. غنجي لهنا غنعلم 9.5 ونتم دايرة بها بهاد الطريقة هذه البنات. 9.5 9.5 هي. علاش؟ باش الكم ديالي حتى هو كيجيني على الطريقة ديال الكلوش. زوم معايا 30 كلها غادي تكون عندها عبارها، ماشي كلها عبارها داكشي اللي كتلقايها عند السيدة كتقسميه. ولكن هاد 3.14 كتكون standard ثابتة، هي ما عندهاش ما تغير. هي كان بالامكان ديالنا البنات نديرو بحال هكا، عندنا 16 خصنا نتقاتلوا مع الثوب ديالنا ونديرو بحال هكذا ونقلبوا على داك 16. انا بصراحة كنبغي دائما الامور تكون واخده واحد القياس واضح، كيكون واضح وتيكون مضبوط، لان في هذه الطريقة ديال السنتيم نقدر هنا ندير هذه المسافة كبر من هذه المسافة، ربما في الكم ما تاثرش. لكن فاش غنبغي نخدم حاجة اخرى، لان مازال غنخدموا هذه العملية دي، راه مازال غنخدموا بها دروس اخرين، ربي مازال غنخدموا بها ان شاء الله في القدام. يعني كيخصني الامور تكون مضبوطة باش حتى الفصاله ديالي تجي مضبوطة، ما تنكونش كنشك في شي حاجة. كنعبروا به واش عندنا في هذه المسافة اللي قطعنا فيها 16، ضروري نعبروها، ناقص مشكل، لان قلنا الثوب كيتيرا كيتحل. وبالاضافة حنا باغيين الخياطة، اذا حنا عندنا 15 وواحد الخياطة 16، حتى هنا غنبغيو الخياطة. اذا عندنا 16 سنتيم، يعني هذه المسافة هذه خصها كتجي كتساوي هذه. وكنجيو لهنا كنديرو في هذه البلاصة هذه تتمة الكم، تتمة الكم. يعني الكم حنا ديالنا الطول ديالو شحال؟ 60 سنتيم البنات، ياك؟ اذا غناخذوا 60 سنتيم غنقصوا منها 26 اللي خدمنا بها او اللي فصلنا بها هنايا، نقصوا منها 26، شحال غيبقى لنا؟ 34 على ما اظن. شوفوا 34، هاد 34 غنزيد عليها 2 سنتيم ديال الخياطة كتبقى 36، يعني تتمة الكم كتبقى هي 36. ها هي 36 صافي هنا. اذا دابا تتمة الكم اللي كيبقى عندي هو هذا، ونقدر نزيد فيه لان قلنا لكم غنخليوه محلول. فوقاش كنأكد على تتمة الكم؟ الا كنت غنسد هاد البلاصة ولا غنديرها مسدودة الطريقة ديال الكلوش اللي غنقراوها قلنا في دروس اخرى، كتكون مغايرة على هذه، كتشبه لها ولكن مغايرة ليها. هنا كنحتفظوا بهذا الطول كامل. اذا غنجيو حنا من هاد 36 هكا ونمشيو اخر نقطة حتى لهنا، بشكل دائري او نصف دائري، وتنقبطوا الكم ديالنا ونقطعوه. وبالطبع حنا كنخدموا لنا غير كم واحد، لان 36 نقدروا ندوروا بها، الا بغينا يجي غير بحال جرس، كيقولوا كم الجرس، يعني 36 غتمشي هكذا، غيجي هكذا، غيجي الشكل ديالو بحال الصايه، ما يكونش عنده الطول، غيجي كم الجرس، يعني فاش ديري هكا مقدول غيجي قد قد. لكن هذا الا درتي هكا غيجي هنا طويل وهنا حدو. ما غير نعرف انا باش غادي نعرفو نعبر ندوزو نيشان لهنا القنت باليد، ما عندناش كنديرو. الا كان 36 غنديروها بنفس الطريقة، غنجيو بحال دابا لهنا كيف ما قرينا قبيلة في الصايه، غناخذ الطول بحال هكذا. الا كنا غنديرو القد قد هي عطاتني 46، هاد 46 غندور به، ولكن غيجي هذا غيجي مقاد، غتجي هكا دايرة. لكن فاش كيكون عندنا الطول زايد بزاف، يعني هنا كتبقى غير بيدينا كنحاولوا نقادو، يعني ما عندوش باش تقادي، لان ما كاينش شي مسطرة نفصل هكا ولا شي حاجة، ما كاينش. OK، اذا غنحيدو هذا حتى هو. فاش كنبغيو نصوبو، يعني هاد الجهة د الخياطة راه هي اللي كتجي في الجهة المسدوده، وهاد الجهة المفتوحة هي اللي غتجي هنا في الجهة. هانتوما كيف ما كتلاحظوا هذا هو الموديل ديالكم ديالنا اللي خدمنا، يعني مع الثوب راه تيطيح، بغينا نخليوه مسدود منا راه حنا تنخليوه، بغيناه كيهبط، واصلا الثوب كيهبط هكذا، وتيبقى الطول اختياري، يعني كنقدروا نديروا الطول داكشي اللي بغينا، نقدروا نديروه على طول القفطان ونقدروا نخلوه غير كم جرس، يعني جهة كمقاد من كل النواحي. والى فيديو مقبل ان شاء الله في درس جديد.